المراة مين تكون مهنية moralement تنقي الدار، تنقي الدار تقلبها قليب. المراة مين تكون مهنية moralement تطيب احسن طبق غير بال jambon يجيها بنين. مين تكون مديقوتيا لو كان تحطي اللحم تاع الغنمي وتحطيه ما تجيش ماكله شابه. المراة خاصها ال moral، كي تكون ال moral تاعها، اقسم بالله المراة ما خاصهاش ال diamant والذهوبات، المراة خاصها ال moral. مي يكون ال moral تاعها والمزاج تاعها 5 5 طيب شوربة بال jambon تجي بنينه. مين يكون ال moral تاعها محطم لو كان يجيب لها خروف طيب به الماكلة تجي سامطه ما تفوتش، ما كاش كيفاش. المراة خاصها moral، وال moral البنات يلعب على الوجه. même كي تكوني فرحانة ومهنيه وجهك يصفى، كي تزحفي وتحكمك la pression وجهك يخرج فيه tache كحل، يخرج tache كحل. هذاك مناش؟ من الزعاف. الزعاف يخرج لك في وجهك، وجهك يتدخن، تولي مدخنه. تقول لك وحده مالكي وجهك راك كحل اليوم؟ لك صحت الزعاف، زعفه كحلة. الزعاف يبان في الوجه عند المراة. المراة ماشي كيما الراجل، هنا بالخف نبان الهرمونات تاعنا بالخف تاثر. الشيرات كلمة حلوة تزيد فينا بزاف، يعطيك الصحة. غير كلمة زينه، يقول لك ريحي اليوم ما راكيش قاده. تي كاين راجل.